أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق لا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا فتعالى الله الملك الحق ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. ومن يدع مع الله
إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء
ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.